ان شاء الله اليوم في هذا الدرس هذا غنطرقوا للريغولاسيون مينيموم اللي جات من بعد ريغولاسيون تيرموستاتيك اللي طرقنا لها في الدرس اللي فات. كيف ما كتشوفوا هنايا الشيما ديال الريغولاسيون تيرموستاتيك كيف ما درناها في الدرس اللي فات. نسيت واحد الحاجه ما طرقتش ليها، ان هاد الريغولاسيون تيرموستاتيك عندها دي زافونتاج وعندها دي زانكونفينيون. لي زافونتاج ديال هاد الريغولاسيون تيرموستاتيك انها سهله، تقدر تخدم فيها، يقدر اي واحد يركبها، فهمتي؟ تقدر تخدم بها في كونجيلاتور، كتلقاها في لي شومبر فروا، كتلقاها في بزاف ديال. بالنسبه لي زانكومبينيون، اول كومبينيون ان غنرجعو ان شكون اللي كيتحكم ليه هنا؟ التيرموستا غتقطع ليها الكمبريسور على الجروب. التيرموستا غتقطع ليه، ملي غتقطع ليه التيرموستا على الجروب، هاد البريسيون اللي كاينه في لاش بي غتمشي ليا كامله، تبقى غادا ليا هنا في البي بي حتى تيغاليزا لا بريسيون بين لاش بي و بي بي. غتيغاليزا ليا هنايا البريسيون اللي كاينه مثلا 3 بار، هنايا غتكون 3 بار في البي بي. وكومبيني الثاني ان الليكيد غيمشي ليا هنايا، غيرجع غيجي ليا الكمبريسور، ويقدر يوقع لي ان كود ليكيد، ان كود سيركل ديال ليكيد غيرجع لي الكمبريسور، او ميم طورا ليكيد يخرج لك على الكمبريسور. هذه بالنسبه للريغولاسيون تيرموستاتيك. ان شاء الله في الدرس هذا نطرقوا للريغولاسيون مينيموم. بالنسبه للريغولاسيون مينيموم، الشيما فريغوريفيك كتبقى هي. اشنو كنزيدو هنايا واحد الكتروفان، كنزيدو واحد الكتروفان، ولي كنزيدو هنا واحد الكتروفان، كنزيدو هنا الكتروفان. بالنسبه لهاد الشيما غنمشيو للشيما الكتريك. الشيما الكتريك اشنو تزاد؟ الشيما الكتريك اشنو تزاد في ريغولاسيون مينيموم؟ غيتزاد عندي هنا واحد الكونتاكت، كونتاكت وغنديرو فيه هنا السامبول ديال الالكتروفان. الكتروفان هاد الكونتاكت هو ديال هاد كائم ديال الكمبريسور، كنديرو فيه واحد كونتاكت اوفير. المهم على حسب الروبي اللي عندك غنديرو 13 14 نورمالمون اوفير نورمالمون اوبن 13 14. اون فوا غتسد ليه التيرموستا غيديماري الكمبريسور، و ميم طون غيتفتح ليه الالكتروفان، الشومبر غتبقى خدامه. اون فوا عاوتاني غتوصل الطمبيراتور البريسيون اللي بغينا، غيفتح ليها الالكتروفان، غتفتح ليها التيرموستا غتفتح ليها التيرموستا، غيسكت الكمبريسور، او ميم طون الكتروفان غيتفتح غيتسد ليا. اذا هادي اللي كتزاد، هاد الكونتاكت هو اللي كيتزاد ليا في الشيما مينيموم ديال ريغولاسيون مينيموم. نرجعوا للشيما ديالنا، تزادنا الالكتروفان هنا، يعني داكشي اللي ما كانش في ريغولاسيون تيرموستاتيك، ديك لي زون كومبيني اللي كانوا عندنا ما يبقاوش حاليا. اما هما كومبريسور هو غيديماري عندي كومبريسور، ملي غيديماري غيتحل الكتروفان، غيدوز ليا الفرايو ديالي ليكيد، غيدوز المسائل، غتكون عندي مسائل اكزاكت. بالنسبه ليكود سيركل ديال الكمبريسور، والمشكل اللي كان عندنا ديال ليغاليزاسيون ديال البريسيون كتمشي هنايا، ما غاديش تبقى عندي حاليا هنايا. علاش؟ لان الالكتروفان اون فوا غيسكت لي كومبريسور غيتسد لي الالكتروفان، ملي غيتسد لي الالكتروفان ديك البريسيون اللي كتكون عندي هنا في اش بي
مثلا 5 بار كتبقى هي، لان اكتروفان تسد. والبريسيو اللي كانت عندي هنايا 1 بار ولا 2 بار كتبقى هي. هاد الكومبيني الاول تحيد، الكومبيني الثاني ما يبقاش عندي ليكيد غادي هنايا، وغيجي ليا الكمبريسور وغيجي ليا ليكيد هنايا ملي غندي ماري. هاد الكومبيني الثاني حتى هو تحيد. اذا هادو هما لي زافونتاج ديال ريغولاسيون مينيموم. كيف ما كتشوفوا الاخوان، هذا هو الشرح ديال ريغولاسيون مينيموم، شرح مبسط. نتمناو نكونوا فدناكم شويه وكتستافدوا معنا ان شاء الله في ان ريغولاسيون ولا ان فيديو، ان اوتر فيديو ان شاء الله. وشكرا شكرا.